الطلعة تاع هضبة سيد بوسعيد في تونس العاصمة. هنا الهضبة هذه المعروفة هنا في العاصمة التونسية، مبنية كاع بطراز واحد، يجوا ليها بزاف توريست. شجرة هذه المندارين، الارض مخدومة بالحجرة لابليبر هكا، والمقاهي وكاع جايين هكا. يعني مدينة كلها مسبوغة بالازرق والابيض، ويبيعوا فيها لباس تقليدي، اكلات شعبية تاع تونس. هنا يبيعوا الهدايا تذكارية للسائحين. كما نشوفوا هذه البيبان، بيبان تاع سيدي بوسعيد، هذه المنارة تاع جامع الزيتونة. يعني تاع هدايا، بيع الهدايا. ولا بيعوا السيكان تاع نساء بلا يا خامني، مخدومين بالحلفة هذوما. يعني الشارع كله للهدايا التذكارية. كما بالكم مدينة معروفة بهذه البوابات. وهنا مقاهي، يحب يشري يقعد يتقهوى مع العائلة. رانا في وسط الاحياء تاع مدينة حي بوسعيد، نشوفوا يعني البناء تاعهم على الطراز القديم، كلهم بالاقواس والفوانيس والحيوط كاع بيوضه مصبوغين. كما راكم تشوفوا ليكيب المدينة كاع مسبوغه بالابيض والزرق، البيبان هادو بالطراز القديم والاقواس كيما بكري. في واحد الاطلاله راهي من هيك خرجت مقابله البحر ومدينة تونس كلها. ريحوا معايا. بوسعيد هما شابو، ننصحكم كاع تزوروه. رجال تونس يهبط لTGM ب1 دينار يجيبوك لسيدي بوسعيد. الحافلة رقم اشفى معايا 347، ب1 دينار يطلعك لسيدي بوسعيد.